صباح الخير. احنا النهارده هنروح ركن فاروق. ركن فاروق ده متحف من المتاحف المنسيه اللي الناس ما تعرفش عنها كتير. دي استراحه للملك فاروق في اخر حلوان. تحفه، منظر على النيل مش طبيعي. تذكره ب5 جنيه، يعني انت هتصرف غالبا مواصلات اكتر من ثمن التذكره. التذكره ممكن تقضي اليوم كامل في القصر، في الاستراحه اسف. في ظهري النافورة اللي اتصور عندها واحد من المشاهد اللي مش ممكن تتنسي في السينما المصرية، فاتن حمامة وعمر الشريف في نهر الحب هما بيرقصوا فالس فيلم نهر الحب، وشاهد عليه النهر الخالد نهر النيل. الجنينة بتاعت الركن فيها شجر مانجا، فيها كذا نوع من الأشجار، في مانجا جت من ألبانيا، وفي تيمور، وفي ألفونس يعني للأسف احنا جينا بعد نهاية الموسم فمعرفناش ندوقها. الاستراحة اللي في الهرم بتاعت الملك فاروق اللي قدام هرم خوفو على طول. الاستراحة دي معمولة على شكل معبد فرعوني، والأساس اللي كان جوه على شكل فرعوني برضو هو اللي موجود حاليا في ركن فاروق في حلوان. الأساس ده مفاجأة كله صناعة مصرية 100%. طبعا ده مش آثار فرعونية، ده تقليد، بس تقليد أخد قيمة كبيرة قوي كونه كان بتاع الملك فاروق، ده أضاف له قيمة كبيرة قوي. فتيجوا تتفرجوا على كرسي العرش بتاع توت عنخ آمون التقليد بتاعه، كرسي ابنه، السراير الجنائزية، الصناديق الفرعونية، كلها موجودة هنا في ركن فاروق. لوحة بتاعت فرح فرعوني، شطرنج، عشان جوه في 3 تماثيل. 3 تماثيل عملهم مثال فرنساوي اسمه شارل كوردييه. شارل كوردييه ده ما هواش اعظم مثال في العالم، بس مثال كبير طبعا، وكان عنده فكر. الفكر بتاعه كان الوقت الاوروبيين فيه كان مقياس الجمال بتاعهم هو المقياس الاوروبي، يعني التمثال يبقى ابيض والتقطيع بتاعته اوروبيه. كوردييه قال لك الجمال ملوش عرق، الجمال ملوش لون، كل لون وكل عرق ليهم الجمال بتاعهم، الجمال جمال مطلق. فابتدى كوردييه يعمل تماثيل للافارقه، ابتدى يعمل تماثيل للاسيويين، وكان بيستخدم مواد بقى عشان يبقى التمثال ملون، اونيكس او انواع رخام ملونه. التمثال الاولاني بتاع عازفه الحرب، الكهنه من كهنه ايزيس بتعزف حرب. التمثال ده روعه، يستاهل لوحده المشوار. وتمثالين تانيين لفلاحه شايله البلاص وصعيديه شايله البلاص. دي الموناليزا المصريه، شمال تبص لك ويمين تبص لك، وجمال اللوحه دي انها مش بتبص لك بعينيها بس، انه جسمها كمان بيتحرك. روعه، بس الفنان اللي رسمها غير معروف. دي 3D 4D يعني زي ما انت عايز دي هات. تحفة 3D. السرير ده على فكرة متصنع في مصر. ايه الالوان دي؟ ايه الجمال ده؟ ايه العظمة دي فعلا؟ الوان مش طبيعية، تحفة. بعد لما تخلصوا الزيارة في ظهري اهو ركن فاروق، هو على شكل مركب زي ما انا قلت، بس يبان اكتر انه مركب من على النيل. بعد لما تخلصوا الزيارة ممكن تيجوا تستمتعوا بالجنينة وشوفوا منظر نهر النيل، خرافة رائع. يعني انا مستمتع ولازم كلنا نستمتع بنهر النيل.
واهم من اننا نستمتع بنهر النيل اننا نعرف قيمة نهر النيل. شفنا ركن فاروق. الحاجة اللي بتمنى ان استراحة الملك فاروق اللي عند الهرم تترمم، والحاجات الفرعوني اللي كانت هناك ودلوقتي موجودة في ركن فاروق في حلوان ترجع مكانها، ونروح نشوفها هناك في مكانها الأصلي. هفتح قوسين على الاستراحة بتاعة الملك فاروق اللي عند الهرم الأكبر. المصمم المعماري اللي صممها هو مصطفى باشا فهمي. مصطفى باشا فهمي كان من المعماريين الأفزاز، يعني ضريح سعد، دار الحكمة نقابة الأطباء، الجمعية الخيرية الإسلامية في العجوزة، مستشفى العجوزة، جمعية المهندسين. كل ده هتلاقي ده جزء من الحاجات اللي صممها، هتلاقي انه فيها حاجة من ثلاثة: يا إما طابع عربي، يا إما طراز إسلامي، يا إما طراز فرعوني. في الوقت اللي كان كل المعماريين متجهين الاتجاه الأوروبي، بيشوفوا أوروبا بتبني إزاي، بيبنوا زيهم بين الحرب العالمية الأولى والثانية، كان مصطفى باشا فهمي بيبني حاجات بطابع مصري أصيل. مصطفى باشا كان بيقول إنه الجمال بتاع الحاضر لازم يكون فيه صبغة من الماضي أو من الحضارة بتاعتك. زي كوردييه قال إنه الجمال ولا ليه عرق ولا لون ولا جنس ولا ملة، الجمال جمال في المطلق. هما الاتنين شافوا الجمال وشافوه بمنظور رائع، إنه الجمال ده ملك الإنسانية وملك البشرية، مش ملك أي حد. هو ده الفن، هو ده فن النحت، وهو ده فن المعمار، وهو ده الفن. استمتعوا بالجمال. الجمال حوالينا في مصر كتير قوي. استمتعوا بالجمال. صباح الجمال، صباح الحضارة، صباح المتاحف، وصباح الفل.